بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا بكم جميعا في الويبينار الأسبوعي كل يوم اثنين. هعمل بس الإعدادات الأول. أهلا بكم جميعا، أخباركم إيه؟ لعلكم تكونوا بخير وصحة وسعادة، ومع الجلدية مركزين كل يوم اثنين. ذاكرتوا ما ذاكرتوش، قرينا ما قريناش، إيه الأخبار؟ طمنوني كده، الصوت واضح؟ يا أهلا وسهلا دكتورة زهر، ازيك؟ هو المرة اللي فاتت بقى اللي كان معانا كان اللابتوب جديد، فكانت تجربة سيئة جدا على زوم، وما عرفتش أشغله في الحقيقة، كان شكلي عجيب جدا. عرفت أشغل المحاضرة، فالحمد لله رب العالمين. النهاردة إن شاء الله إن شاء الله يبقى الدنيا كويسة. جالي اتصالات كتيرة الأسبوع اللي فاتت، احنا يا دكتور عايزين إعادة لمحاضرة المرة اللي فاتت اللي هي الجرانيولوماتس ديس اوردرز او الباثولوجي بتاع الجرانيولومز عموما. في ناس كتير حسيتها ما هضمتوش وما فهموهوش كويس نتيجة غياب اللي هو ده اللي هو السهم. والباثولوجي دايما محتاج إشارة، ومحتاج إن احنا نبين دي من دي من دي علشان الناس تبقى مايندد. فأنا ارتقيت إن احنا نعيد تاني موضوع الجرانيولوماتس ديس اوردرز، وعلشان نقدر نسجلها برضو ونرفعها على اليوتيوب لاحقا إن شاء الله. وأضفت كتير على المحاضرة إن شاء الله تبقى more enriched lecture. فإحنا كده جه وقتنا نبتدي. طيب قبل ما ابتدي، هل حد عنده سؤال فيما سبق؟ هل حد حضر المحاضرة المرة اللي فاتت بتاعت الجرانيلومز وله تعليق في حاجة أو فاكر حاجة أو حاببني أضيف حاجة النهاردة؟ مساء الخير عليك يا دكتورة رانيا، لعلك بخير. طيب طالما ما حدش بيسأل يبقى أكيد ما حدش فاهم حاجة. يبقى, يبقى لازم نعيد المحاضرة دي تاني. أهو الزوم رضي علينا الحمد لله وبدأ يعرض زي زمان. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الباثولوجي مهم يا جماعة، لازم نبقى فاهمينه علشان نفهم الكلينيكال كويس، وعشان نفهم العلاج على فكرة، وطرق العلاج تبقى إزاي. فدايما بنقول إن هي very powerful tool you have to understand، ولازم كلنا نعمل براكتس، على الأقل ناخد عينات نبعت للباثولوجيست، ما نسيبش الحالة تروح مننا بدون ما يعني لمجرد ان انا خلاص احنا وصلنا لمرحلة باثولوجي فانا مش هعمل الباثولوجي. يعني ارجو ان ده يبقى مفهوم من سابق. دايما بعيد وازيد علشان اللي بيسمعنا او بيحضر معانا لاول مره. احنا قلنا لما بنيجي نبص على شريحه تحت الميكروسكوب، انا كدرماتو باثولوجيست المفروض ان احنا بنفكر كده، بنحاول نكلينش او نلقط يعني التيشو رياكشن باترن اللي موجود في السلايد، وبنحاول نشوف الديستريبيوشن اوف انفلاماتوري سيلز، وبنحاول نكورليت الداتا دي مع الداتا دي علشان نوصل، وطبعا نكورليت مع الكلينيكال علشان نوصل في الاخر لتشخيص. فدي مراجعه سريعه للديفرنت تيشو رياكشن باترنز، واتكلمنا على معظمها. والنهارده ميعاد الجرانيولوماتس تيشو رياكشن باترن، وقلنا ان في ماينور رياكشن باترنز ان شاء الله هنتكلم عليها برضو في محاضرات لاحقه. والجرانيلوما تاني، يعني ايه جرانيلوما؟ يعني هي collection of chronic inflammatory cells. طيب ساعات تيجي في التكست يقول لك تيوبركل. تيوبركل ده مصطلح باثولوجي ولا مصطلح كلينيكال؟ على فكرة
في أدبيات الطب أحيانا بيحصل تداخل، وأحيانا تلاقي كلمة تيوبركل موجودة في الباثولوجي برضه، وأحيانا بيعنوا بيها الجرانيولوما. فدي برضو علشان كان في حد بعت لي مسج وكلمني على النقطة دي. فكلمة جرانيولوما معناها collection of chronic inflammatory cells. عماد الانفلاماتوري سيلز دي هي الماكروفاجس قطعا قطعا. فده شكل كارتونايزد، ويا ريت حضراتكم تركزوا في الشكل اللي قدامكم ده، بيشرح لك يعني ايه جرانيولوما. الخلايا الحمراء شويه او اللي هي ليتل بيت بيل ايزينوفيليك في السنتر دي احنا بنسميها الابيثيليويد هيستيوسايتس. والابيثيليويد هيستيوسايتس هي ماكروفاجس، علشان الناس بس ما تتخضش من الترم. هي ماكروفاجس بس موجوده متراصه جنب بعضها، واخده شكل الابيثيليوم، واخده شكل الابيثيليا عموما. طب واخده شكل الابيثيليا ازاي؟ ركز في المنظر اللي في النص ده، هتلاقي توزيعة الخلايا مترابطة مع بعض وقريبة من بعض، شبه السباينس سيل لاير إلى حد ما، إلى حد ما. فعشان كده لما بتتشاف بنسميها إبيثيليويد، تشبه الإبيثيليوم هيستيوسايتس. وقلنا إن الخلايا الزرقاء اللي حواليها دي البلوش، إن دي ليمفوسايتس اللي عادة بتبقى متواجدة في الجرانيلومز، على اختلاف تواجدها. هل متواجدة بكثافة، ولا هل متواجدة بشكل بسيط، ولا وضعها ايه؟ بس الليمفوسايتس عادة بتبقى موجودة. عادة بنلاقي other inflammatory cells، يعني ممكن تلاقي النيوتروفيلز، ممكن تلاقي الايزينوفيلز، ممكن تلاقي البلازما سيلز. كل ده ككرونيك انفلاماتوري سيلز ممكن تلاقيها موجودة على حسب نوع الجرانيلوما. بنلاقي المالتي نيوكلييتد جاينت سيلز في انواع جرانيلوماس كتيره جدا. يا ترى ايه الفروقات بينها، وايه انواعها، وايه اشكالها، وايه الامراض اللي تيجي فيها؟ هنتعرض للكلام ده النهارده ان شاء الله. يبقى الشكل الكرتوني ده تعرف منه شكل بس الجرانيلوما تبقى عامله ازاي. المين بالك هيستيوسايتس، وعليها رشه كرونيك انفلاماتوري سيلز، تطلع ليمفوسايتس، ليمفوسايتس بكثره او بقله، تطلع ايزينوفيل، تطلع نيوتروفيل، وهكذا. بلازما سيلز ممكن نلاقيها، ممكن تلاقي جاينت سيلز هنتكلم عليهم النهارده. وكل ده يعني الجرانيولوم. نكبر الصوره شويه ونبدا نشوف ونتمعن ونشوف الشكل الكرتوني، علشان لما نطبق على الترو اتش اند اي يبقى احنا الشكل جميل. ساعات الواحد بيدور على النت كده بيلاقي حاجات كرتونايزد جميله جدا، ويعني حتى الراجل هنا كاتب اسمه الجيرسكي ده، يعني كتر خيره. طيب واحده واحده بقى. قبل ما اشرح الجرانيلوما خلونا نتعرف على مفردات الجرانيلوما. احنا قلنا الجرانيلوما هي collection of chronic inflammatory cells. ايه هي الكرونيك انفلاماتوري سيلز واشكالها ايه؟ في ناس احيانا بتبقى مش مركزه الليمفوسايتس ده شكلها عامل ازاي، النيوتروفيل تحت الميكروسكوب شكلها عامل ازاي، البلازما سيل شكلها عامل ازاي، امال احنا هنتعرف عليها ازاي؟ فلازم نعرف المكونات اولا، وبعدين نحط المكونات دي في الحله ونبدا نسمي لك الطبخه. نقول لك الطبخه دي او الحله دي تيوبركلويد، فهنعرف مكوناتها ايه. لا الطبخه دي او الحله دي ساركويد، هنبدا نشوف مكوناتها ايه. لا دي فورين بودي جرانيولوما، لا دي باليسيدد جرانيولوما، دي نيكروبايوتيك، هنبدا نشوف. الليمفوسايتس خليه زي الشكل الكرتوني ده، ما هو واضح؟ هو السهم واضح يا جماعه؟ احنا هنعيد المحاضره دي خصوصا عشان السهم. السهم كده واضح؟ انا بحركه اهو، يا رب يكون واضح. واضح، حلو جدا. الليمفوسايتس خليه هي مش كبيره حجما، عاده تحت الميكروسكوب بتبقى صغيره، بس النيوكليوس بتاخد معظم الخليه. يعني النيوكلير سيتوبلازميك ريشيو على فكره قليل. النيوكليوس تقريبا تقدر تقول ايه، واخده معظم الخليه زي ما انت شايف، وفيري ثين اوف سيتوبلازم اراوند. فبالتالي لما بتتشاف بالاتش اند اي، الصوره بقى اللي جنبها اهي، بتلاقيها تقريبا نقط زرقاء متساويه في القطر، ودي اللي بتقدر تحدد بيها اهو، يعني نقط زرقاء اهي
متساويه في الاقطار تقريبا، ودي اللي بتحدد بيها الرياكتيف ليمفوسايتس او الانفلاماتوري ليمفوسايتس، ان هي كلها شبه بعضها تقريبا. ما خلي بالك في مالجنانت ليمفوسايتس، لما تيجي تشوف كده حاله زي يعني عافانا وعافاكم الله الام اف. الام اف لا، الليمفوسايتس تلاقيها كبيره شويه، وتلاقي فيها ميتوتيك فيجرز حبتين، وتلاقي اشكالها مختلفه، واحده كبيره، واحده نص نص، واحده فيها ميتوتيك فيجر، وهكذا. فتبدا تقول ده ليمفوسايت اتيبيكال، وشكلها يعني ماشي مع المالجنسي، لكن ده انفلاماتوري او رياكتيف ليمفوسايتس موجوده. النيوتروفيل من اسمها دي نيوتري، يعني لا هي بيزوفيل ولا هي ايزينوفيل، يعني الصبغه لا هي زرقاء زرقاء ولا هي الصبغه حمراء حمراء، فبنبدا نشوفها بيل ايزينوفيل، يعني شويه محمر على خفيف جدا. وعلشان كده هي بتكون خلايا صغيره قوي بالاتش اند اي، ولو كبرت بالعدسه المية ممكن تشوف التراي لوبد نيوكليوس زي ما هي باين كده. كمان بيبقى السيتوبلازم في جرانيولز زي ما هي باينه في الكرتونايزد شيب، بتحسها السيتوبلازم معكر. في الحقيقه لما بنيجي نشوف بالعدسات ال40، كل ما تشوف بقى انت كتير، انت ما بتجيبش ال100 هنا، بالعدسه ال40 تقول دي نيوتروفيل، بتلاقيها خلايا صغيره منقطه. دايما استاذنا استاذ الدكتور حسين حسب النبي، يا جماعه الناس تقفل الفيديوز من فضلكم، يقول لك كأنك جايب شطه رششها على الفيلد، كأنك جايب شويه شطه كده رششهم. دي النيوتروفيل. على فكره انا جبت الاسم ده اللي هو نيوتروسايت والهيتيروفيل علشان احسسك بالصبغات، ان هي لا تبقى زرقاء زرقاء ولا تبقى حمراء حمراء، نيوتر متعادل. طيب نيجي للجاينت سيل، خليه تشوفها تلقطها على طول، خليه كبيره جدا مليانه نيوكلياي، وعلى حسب بقى توزيعة النيوكلياي دي وشكلها، وعلى حسب الهوموجيناسيتي بتاعة السيتوبلازم، أبدأ أقول لك ده أنا عندي لانجهانز جاينت سيل، لا ده أنا عندي توتون جاينت سيل، لا ده أنا عندي مالجننت جاينت سيل، ده أنا عندي مالتي سينسيتيال كيراتينوسايت جاينت سيل. هنبدأ نشوف الأنواع دلوقتي، لكن خليك بس فاهم ان الجاينت سيل دي خليه مليانه نيوكلياي لحد كده، وخليك معايا. البلازما سيل دي خليه تحب تشوف، دايما المصطلح ده بطلعه على الخلايا الاي كاتشر تحت الميكروسكوب، تشوفها تحبها. بص الشكل الكرتونايزد، تلاقي دايما النيوكليوس جايه ناحيه بول من الخليه، يعني واخده زاويه مش في النص، واخده زاويه، وتلاقيها النيوكلياي لوبد كده، مالتي لوبد، يعني كأنك جايب عجينة وعاملها بإيدك كده. وتلاقي الادجيسنت، بص على السهم بقى، الادجيسنت سيتوبلازم تلاقي فيه بالر، تلاقي فيه حتة بيضة شوية جوه السيتوبلازم. نفس المنظر ده بص عليه هنا اهو بالاتش ان دي، شايف الخلية دي كلها خلية، خلاص، دي الحدود بتاعتها بالسهم، والنيوكليوس جاية ناحية الحد الجنوبي من الخلية. وبص للسيتوبلازم اللي فوق النيوكليوس، هتلاقي ليتل بيت يعني وايتش او في بالر. ادي البلازما سيل واضحه اهي، اهي واضحه جدا بالسهم. انا هعيد المحاضره دي علشان السهم. الخليه دي قدام حضرتك اهي، ادي النيوكليوس واخده حجم كبير في الساوث بول بتاع الخليه، وفوقها شويه السيتوبلازم تحسه في البيرينيوكلير كاب شويه كده وايتش او شويه في بالر، وبقيه الايه السيتوبلازم واضح واباندنت. فدي البلازما سيل. لحد كده مفهوم يا جماعه؟ طيب الايزينوفيل خليه تحب تشوفها جدا، واي كاتشر جدا، لونها احمر، اسم على مسمى، احمر احمر لا يختلف عليه اتنين. تبص تحت الميكروسكوب تلاقي اللون الاحمر اهي، شايف الخليه انا بحددها بالسهم، وتلاقي النيوكليوس عامله زي سماعات الهيدفونز، اللي هي كده سماعه كده وسماعه كده وبينهم خط رفيع. فبص انت كده السهم هنا اهو، ادي الهيدفون وادي الهيدفون التاني،
الاتنين واضحين وديبلي بيزوفيليك كنيوكليوس، والخلية نفسها ايزينوفيليك. خلاص، فده شكلها اللي هي الايزينوفيل. طيب هل لازم تلاقي الباي لوب دي نيوكلياي في كل الخلايا؟ لا، ما اصل الخليه دي 3 دي مش بتشوفها 2 دي كل الوقت، يعني ممكن تشوفها بمقطع كده فتلاقي اللي هو الباي لوب دي نيوكليوس، وممكن تلاقيها مقطوعه كده فتلاقي النيوكليوس كانها حاجه واحده زي دي، زي المنظر ده، يعني كأن النيوكليوس كبيره وبلك واحده، لكن انت شايفها من بره، مش شايفها زاويه وشايف الاثنين. انتوا فاهمين؟ فلازم الباثولوجي نفكر فيه 3 دي دايما، فكل ده ايزينوفيل. نيجي بقى للهيستيوسايت، خليه واضحه المعالم جدا، لان في ناس تقعد تقول لك ايه، احنا مش شايفين الهيستيوسايتس في الاتش اند اي، احنا شايفين حاجات حمراء. الهيستيوسايت خليه مفلطحه نوعا ما، يعني مش راوندد زي الليمفوسايتس، لا مسحوبه شويه زي الشكل الكرتونايزد ده. النيوكليوس واخده معظم برضو الخليه شويه، والنيوكليوس دي بيسموها بيل ايزينوفيليك، يعني عفوا بيل ان كلر، بيل بيزوفيليك، يعني لونها مزرق على خفيف. بص انا هجيب السهم واشغل اهو، شايف الخليه اللي هي دي مفلطحه جدا جدا، والنيوكليوس واخده تقريبا معظم الخليه. بص المنظر ده، دي هيستيوسايتس، كل دي هيستيوسايتس، كل المناظر دي اللي انا بعلم عليها بالسهم اهي، يبقى هي خليه سلندر شويه، بيل ايزينوفيليك يعني لونها احمر على خفيف، يعني ممكن تلاقي النيوكليوس هي اللي زرقاء وحدود الخليه المحمر الخفيف ده مش باين، وده اللي هو الهيستيوسايتس. خلاص، طيب يبقى احنا تعرفنا على مفردات الطبخه، الطبخه اللي اسمها الجرانيولوما، مفرداتها ايه؟ خلايا التهابيه مزمنه. عيب علينا قوي لما نبقى ناسيين شكل النيوتروفيل عامل ازاي، ولا البيزوفيل، ده العيال بتوع سنه تانية في الهيستولوجي زمان كانوا بيحفظوا الكلام ده. لكن انت لازم تترين يور ايز على سلايدز، تبدا تبص وتشوف، ان شاء الله تفتح على النت على جوجل وكل شويه تتفرج كده، نحاول ندرب عينينا. لما نيجي نقسم الجرانيلومز، والله في تقسيمات كتيره جدا، لكن ركز معايا في اللي انا هقول لك عليه ده. هو تركيبة الجرانيولوما دي متوزعة ازاي؟ الهيستيوسايتس في النص وحواليها مثلا ليمفوسايتس، ولا الهيستيوسايتس في النص والنص بتاعها حصل فيه نيكروزس، ولا الجرانيولوماس دي مسحوبة ومفرفطة ومش مدورة في كتل معينة؟ يبقى الارينجمنت اوف جرانيولومز هيقسمها لي، خلي بالك، يبقى التقسيمة الشكلية او المنظر بتاع الجرانيولوما ده مهم جدا جدا. طيب نيجي نشوف الجرانيولوما دي، زي ما انا لسه قايل لك، السنتر بتاعها فيه نيكروزس ولا ما فيش؟ هل في سابيوريشن؟ سابيوريشن يعني ايه؟ يعني توزيعة نيوتروفيلز. هل في نيكروبايوزس؟ وهنتكلم النهارده على النيكروبايوزس ولا لا؟ وهل في فورين بودي موجود ولا لا؟ خليكم معايا، انا بس هعمل الموبايل صامت دقيقة واحدة. دقيقة واحدة. تمام. أه هل في فورين بوديز موجودة ولا لا؟ يبقى الداتا دي احنا بناخدها وبنبدأ نفكر فيها وانت بتذاكر كده علشان تشوف انواع الجرانيولومز او الكلاسيفيكيشن بتاعتها. تيجي بقى تفتح التكست بوك، تبدأ تلاقي كلام جميل جدا. في ناس تقسم الجرانيولومز على حسب الاتيولوجي، يقول لك في انفكشوس، في فيزيكال، في اوتو انتيجين او اوتو اميونيتي. في ناس تقسم على حسب الباثوجينيسيس، في ناس تقسم على حسب الهيستولوجي، وده المهم على فكرة، وده اللي بنبني عليه الترمينولوجي شوية.
علشان لما اجي اقول لحد يعني ايه نيكروبايوتيك جرانيولوما ما يتنحش، يبقى فاهم انه المقصود بيها النيكروبايوزس، ان دي جرانيولوما السنتر حصل فيه what seems to be necrosis بس هو مش necrosis في الحقيقه، هو altered collagen وده اسم قديم، وبايوزس يعني في chronic inflammatory cells حوالين السنتر ده موجوده وبترياكت معايا. يبقى يبدا يفهم كده. لما اجي اقول له ساركويدال جرانيولوما يبدا يعرف ان هي كوليكشن للابيثيليويد هيستيوسايتس مينلي، والليمفوسايتس قليله او مش موجوده، والسنتر سليم ومش كازيتنج. يبدا يعني يفكر 3 دي كده. طيب هنرجع لبقيه مفردات العصابه اللي اتكلمنا عليها، او مفردات الطبخه الجاينت سيلز، هنتكلم عليها وبعدين ندخل بقى في الجرانيولومز مره ثانيه. الجاينت سيلز انا عندي ليها انواع كتيره قوي. في اللانج هانز جاينت سيل اللي هو خليه كبيره مليانه نيوكلياي مرصوصه على هيئه حدوه حصان زي ما احنا راسمين كده، تطلع بقى حدوه معموله كده او معموله كده او حدوتين مع بعض زي ما تطلع، يبقى ده اسمه اللانج هانز جاينت سيل. في الفورين بودي جاينت سيل، ودي خليه كبيره مليانه نيوكلياي بريئه. نيوكلياي ايه؟ بريئه، بيل وعاديه ومش واخده لون ديبلي بيزوفيليك، يعني زرقاء خفيفه كده، واحجامها متقاربه وشبه بعض، وممكن تلاقي الفورين بودي جوه الخليه نفسها، لان نفس المنظر ده تشوفه. بص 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 هنا اللي هو المالتي نيوكلييتد تيومر سيل، ودي بتبقى مالتيبل نيوكلياي بس لا، تبقى هايبر كروماتيك مليانه كده كروماتين ومليانه واخده صبغه زرقاء قوي، ونلاقيها احجامها متفاوته، نيوكليوس تخن كده نيوكليوس تخن كده. المنظر ده مرعب شويه، وده يمشي مع التيومرز. التوتون جاينت سيل من الخلايا اللي تحب تشوفها جدا. ليه؟ عباره عن نيوكلياي مرتبه على هيئه حلقه في النص، والسيتوبلازم جواها شايف لونه احمر عامل ازاي؟ لونه اوزينوفيليك وهوموجينوس، وبره السيتوبلازم تلاقيه فومي. المنظر ده التركيب ده الشكل ده اسمه توتون جاينت سيل، وده موجود في الزانسو جرانيولومز. الاشكال دي لازم نبقى عارفينها. وبص بقى التطبيق على الاتش ان دي، يبقى الاشكال اللي فاتت دي كارتونايزد علشان تبقى فاهم الليله بس. لكن نيجي بقى في الاتش ان دي، كل دي خليه يا مؤمن، شايف السهم بيتحرك ازاي؟ كل دي خليه واحده ومليانه بقى نيوكلياي. بص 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 عامل زي النيكلس، زي العقد، او زي الهورس شو حدوه الحصان. بس كده، دي لانج هانز جاينت سيل، كل دي خليه واحده. طيب ادي واحده بذمتكم مش حلوه وجميله وواضحه؟ بص لدي، دي التوتون اللي انا قلت لك عليها، كل دي خليه اهي، دي حدود الخليه عشان بس تبقى معايا بالسهل. وبعدين تيجي في النص تلاقي النيوكلياي عملت زي رينج، زي حلقه، والسيتوبلازم جوه بيل وايزينوفيليك، وبره زي ما انت حضرتك شايف فومي. فومي يعني في فومنس، كأن في فوم او رغوه، وده دلاله على ان المكان ده فيه ليبيدز وساحه او حصل لها ديسوليوشن اثناء البريباريشن بتاع الشريحه او السلايد. فدي التوتون جاينت سيل، واضحه؟ طيب نيجي للثالث اللي تحت ده. شايف الخليه؟ اولا الخلايا المالتي نيوكليتد كبيره، ادي واحده اهي، كتيره عفوا، ادي الثانيه، ادي الثالثه، ادي الرابعه، ادي الخامسه، ادي السته، سبعه، وحاجات صغننه اهي بتحاول تكون. اما تلاقي الاعداد الكبيره دي، انت كده مش في حاجه رياكتيف، خلي بالك، انت كده ممكن يبقى حاجه نيوبلاستيك. طب بص على شكل الخلايا، خليه عامله ازاي والخليه عامله ازاي. بلاش، بص للكبيره دي، النيوكلياي متباينه في احجامها ودرجه الوانها شويه جوه، يبقى انا اشك ان دي مالتي نيوكلييتد تيومر جاينت سيل، يعني هنا في تيومر. امال ايه اللي فوق دي بقى؟ مهم قوي.
اللي فوق دي انا اتكلمت عليها المره اللي فاتت وقلت لك دي اسمها المالتي نيوكلييتد سينسيتيال جاينت سيل. المالتي نيوكلييتد سينسيتيال، سينسيتيال جايه من كلمه سينسيتيوم، وسينسيتيوم معناه او الايحاء بتاعه انه هوموجينس تيشو. بذمتك انت شايف الخليه عامله ازاي؟ الخليه دي ايزينوفيليك لونها احمر او وردي، مظبوط، والنيوكلياي برضه ايزينوفيليك وبيل. المنظر ده بتاع الكيراتينوسايت يا جماعه، دي كيراتينوسايت وكيراتينوسايت دخلوا مع بعض وعملوا كيراتينوسايت كبيره، او هي كيراتينوسايت والنيوكلاي بدات تنقسم بشكل كبير. فدي المالتي سينسيتيال جاينت سيل. بص حواليها الفراغات دي، كل الفراغات دي خلايا فرقعت، كل ديت سايتو لايسيز رياكشن، خلايا مفرقعه وبدات تعمل كليفتنج. وده من ضمن الفيزيكو بولس رياكشن اللي لسه هنشرحه في الباثولوجي ان شاء الله في الحلقات بتاعتنا في الابيدرمس. ده بيحصل في الهربز، لما يجي الهربز يأتاك الابيدرمس والكيراتينوسايتس، الجينوم بتاع الهربز ده بتاع الفيروس بيخلي الخلية تريبليكيت وتعمل أكتر من نيوكليس وتبقى كبيرة ومفصولة عن محيطها اللي هو بيفرقع وبيموت. يبقى ده اسمها الجاينت مالتي سينسيتيال، عفوا الجاينت مالتي نيوكلييتد سينسيتيال سيل اللي موجودة في الإبيدرمس في حالات الفيرال افكشن. وفي ناس بتتسأل فيها دي. طيب في الإعادة إفادة، إيه المناظر دي؟ كل دي خلية، شايف السهم؟ والخلية الهوموجيناسيتي بتاعت السيتوبلازم واحدة، والنيوكلياي عاملة زي رينج على الايه الكونتورنج بتاع السيل ممبرين. يبقى ده اللانجهانز. ممكن بقى تاخد شكل زاوية كده زي ده، وممكن تاخد من اليمادي واليمادي، يعني اتنين حدوة حصان مع بعض، ده وارد. يبقى دي لانجهانز. تمام. امال ايه اللي تحت دي؟ ها قولوا انتوا بقى. اللي تحت على اليمين السهم بيتحرك عليها، النيوكلياي مرتبة في السنتر وعاملة زي روزيت او عاملة زي سيركل، والسيتوبلازم جواها ايزينوفيليك وهيموجينس وبره فومي. يبقى دي توتون جاينت سيل. ودي طبعا دي فيري لارج مالتي نيوكلييتد، بس النيوكلياي شبه بعضها تقريبا، مفيش ديفرنس في الصبغه، والكونتورنج بتاع السيل يعني شويه سموث، مفيش حواليها عدد كبير من الجاينت سيلز. دي بقى اللي هي رياكتيف المالتي نيوكلييتد جاينت سيل، وغالبا بتبقى فورين بودي. حلو جدا. اللي عليه السهم الاصفر نرجع كده، دي هو عايز يقول لك ان دي جاينت سيل برضو ومالتي نيوكلييتد، بس مش واخده شكل اللانجهانز قوي، لكن ممكن مع الوقت تاخد الشكل اللي هو الكلاسيك ده. تمام. لكن دي جاينت سيل. طيب نيجي بقى لده الشكل الكرتوني. احنا قلنا كرونيك انفلاماتوري سيلز، حط في الحله شويه نيكروزس كده على شويه سابيوريشن، شطب على وطبخ الطبخه تطلع لك حله. الحله دي ولا الطبخه دي هنسميها ايه على حسب مكوناتها وشكلها النهائي. لما اجي اقول لك تيوبركلويد جرانيولوما، والنبي طلع من دماغك التي بي بس، علشان في ناس بتتوه وبتقعد تربط التيوبركلويد جرانيولوما بالتي بي فقط. هو ده رياكتيف باترن يحصل في التي بي ويحصل غير التي بي في امراض تانية كتير. الرياكتيف باترن ده معروف، والشكل الكرتوني موضح قوي. السنتر فيه كازيشن، والكازيشن ده نوع من انواع النيكروزس. يعني ايه نيكروزس؟ يعني مش هتلاقي خلايا، هتلاقي هيموجينس ايزينوفيليك ماتيريال في النص، ماتيريال سينسيتيوم شيت، حاجه حمراء، مفيش تراصف خلوي او تراصص خلوي. خلاص، يبقى ده اسمه سنترال كازيشن. وبعدين تيجي بقى ده السنترال كازيشن، حواليه المين بالك ده ايه؟ الابيثيليويد هيستيوسايتس. الهيستيوسايتس اللي شبه الابيثيليوم.
اللي هي بيل ايزينوفيليك وبتبقى سلندر ان شيب شويه او مفلطحه شويه ومتراصه زي الايه؟ زي الاستراتم سباينوزم مثلا. وبعدين تلاقي الشكل المنقط الخارجي ده هو الليمفوسايتس موجوده في حزام خارجي. طب لما تيجي تفكر الشكل ده اتكون ليه؟ انت بس اعرف معايا كده على قد الشكل التوبركلويد، الشكل ده اتكون ليه كده؟ ما هو اكبر مثال ليه التي بي، والتي بي از بكتيريا تيجي الماكروفاج تاكلها ما تقدرش تخلص عليه، ما تقدرش تموتها، فاللي يحصل ان الماكروفاج هي اللي تموت ويبدا يحصل لها نيكروزس، فتيجي خليه تانية ماكروفاج برضه تحاول تحتوي الجرثومه او التي بي، تقوم واكله التي بي وتحاول تكسرها بس برضه ما تقدرش عليها، والتي بي ده انه عايش جواها. وبعدين التيشوز مع تجانس الهيستيوسايتس وتوافدهم يبتدوا يموتوا تباعا ويحصل لهم نيكروزس. تيجي الليمفوسايتس الامن المركزي يحرجم البؤره دي من بره، يحرجمها تماما ويعمل سترونج شيلد اوف ليمفوسايتس بس. فده البيولوجي بتاع جسمك وبيحاول يرياكت ازاي في موديل واحد اللي هو التي بي، عشان بس ما تنساش التيوبركلويد باترن عامل ازاي. اوعى تنسى الماكروفاج اللي بتموت دي، فبالتالي يعني في سنترال كازيشن ممكن تشوفه. خلي بالك من كلمة ممكن، هو مش بالضرورة بس ممكن وممكن لا، ممكن مجرد ابيثيليويد هيستيوسايتس وحواليها ليمفوسايتس بس. طيب ده أول باترن. الباترن الثاني سابيوراتيف جرانيلوما. يعني ايه سابيوراتيف؟ كلمة سابيوريشن في الباثولوجي معناها تجمع collection of neutrophils، ونيوتروفيلز موجودة بغزارة ومتجمعة في منطقة معينة، ده اسمه سابيوريشن. فسابيوريتيف جرانيلوما تلاقي الهيستيوسايتس قاعدة في أمان الله ومتراصة ومترابطة وفي النص الشطة كتير، النيوتروفيلز موجودة وبكثرة. فالباترن ده لما اشوفه اسمه سابيوريتيف جرانيلوما وله اسباب كتير. الساركويد ده بقى جميل جدا، هيستيوسايتس بس، وتلاقي الجاينت سيلز موجوده وهيستيوسايتس بس والليمفوسايتس قليله قوي، يعني موجوده بس قليله. فده المنظر بتاعها. التالتة دي احنا بنسميها نيكروبايوتيك جرانيلوما، من اهم انواع الجرانيلومز اللي تبقى حضرتك فاهمها جدا. نيكروبايوتيك جرانيلوما علشان برضو الناس تبقى فاهماها بنسميها رحلة الموت والحياة. رحلة الموت والحياة يعني ايه؟ يعني الضرب شغال والانفلاميشن شغال في النص، فبيحصل what seems to be necrosis، what seems to be، لكن هو truly finding هو مش necrosis يعني، وهنتكلم في ده في الشابتر بتاع النيكروبايوتيك جرانيلوم، بس افهمها مني كده. وبايوزس بتلاقي الليمفوسايتس او الكرونيك انفلاماتوري سيلز بتحاول ترص نفسها على هيئه باليسيد او على الهيئه دي زي ما حضرتك شايف، زي سور الجنينه كده الخشبي بيسموه الباليسيد. فده النيكروبايوتيك جرانيلوما، او الاصح الباليسيدنج جرانيلوما، او الاصح الكولاجينوليتيك جرانيلوما، وهنتكلم عنها بالتفصيل لما نيجي. الفورين بودي مجموعه من الهيستيوسايتس وفيها جاينت سيلز وفيها فورين بودي بس خلاص. ميسي جرانيولوما، الميسي جرانيولوما دي يعني معناها ايه؟ يعني الترابط او الكواليسنس بين الهيستيوسايتس مش قوي قوي، وبيبقى الهيستيوسايتس فلافي وبعيده عن بعضها شويه بالشكل ده، فبيسموا المنظر ده ميسي جرانيولوما. طيب الزانسو جرانيولوما مميز جدا، تلاقي فيها الخليه الاي كاتشر اللي احنا لسه قايلين عليها التوتون جاينت سيل، وبيبقى الهيستيوسايتس مش واخده الشكل البيل البيل ايزينوفيليك قوي، بيبقى فيها فومنس علشان بتبقى مليانه بالليبيدز، فده اسمها الزانسو جرانيولوما. الميشر جرانيولوما حاجه مميزه جدا، ان وجود الكرونيك انفلاماتوري سيلز حوالين سنترال كليرنس او سنترال كليفتنج او فراغ، ده له نيكروزس وله كازيشن ولا هو اولترد كولاجين، ده هو فراغ، فبيسموه الميشر جرانيولوم.
فدي انواع الجرانيلومز كارتونايزد علشان تبقى بس فاهم شكلها العام عامل ازاي. شكل الفراغ ثابت كده، ودايما بياخد الشكل ده، واحتار العلماء بقى الفراغ ده جه منين، وتسمعي فيها نظريات يعني كلام كتير قوي. ناخدهم بقى واحده واحده. هنبتدي بالساركويدال جرانيولوما، وأميرة عقيل بترفع ايديه. يا أميرة خيرا. وفي ناس رفعت ايديها يا جماعه ولا بيرفعوا ايديهم كده وخلاص؟ طيب نكمل. الله يكرمكم يا رب. تسلمي يا دكتوره راني. طيب هندي اكزامبلز بقى، ما احنا هناخدهم واحده واحده، احنا مش هنسيب حاجه، احنا قاعدين النهارده اللابتوب متصلح والدنيا كويسه. فاحنا قاعدين يعني. الساركويدال جرانيولوما، ما تحطش في دماغك الساركويدوزس رجاء، هو اكيد الساركويدوزس ده الموديل بتاعه، بس في امراض تانية كتير تعمل لك ساركويدال جرانيولوما. فلازم التوصيف الميكروسكوبي او المجهري للساركويدال جرانيولوما يتحفظ، محدش يغلط فيه. collections of histiocytes اللي هي بتاخد شكل الابيثيليوم، فنسميها epithelioid histiocytes with giant cells and paucity of surrounding lymphocytes. مفيش lymphocytes حواليها او موجوده بشكل طفيف او خفيف، ومن هنا ياتي الاسم naked granuloma. يعني زي القميص اللي انا لابسه ده احمر، انا هقلع الجاكيت ده الازرق، خلاص انت مش هتشوف غير حته او سنسيتيوم كده احمر، او بيل ايزينوفيليك، لكن مش هتلاقي الازرق حواليه. بص الشكل ده، السهم اهو بقى، انا جبت لكم السهم النهارده. بص الكتله دي كده، دي كتله، حلو، ودي كتله جنبها او كوليكشن او ماس، واللي تحتها دي بص اهو كتله، حلو. الكتله دي تكوينها ايه؟ انت شايف لون ايه؟ مينلي بيل ايزينوفيليك، خلاص. ومفيش الازرق قوي. الازرق انا هشاور لك عليه اهو، اهو. والازرق ده هيحوط الجرانيولوما؟ ما يحوطهاش. تلاقيه موجود كده باتشي خفيف، او دايره مش مكتمله، حاجه بسيطه يعني. هنا بص، شايف الرم ده؟ very thin rim of lymphocytes، اللي هو ده، على قد الباور دي، على قد الباور دي. لسه هنكبر وهنشوف، بس خليك معايا على قد الباور. يا دكتورة أميرة يا عقيل، انت عمالة ترفعي ريز هاند كتير. فبالتالي بص، دي المجموعة اهي، دي مجموعة اهي collection of histiocytes، collection of histiocytes هنا اهي. عفوا، والليمفوسايتس خفيفة، عشان كده في الشكل الكرتوني الميميكر اللي انا حاطه جنبك اهو، عامل الليمفوسايتس مش مكتملة وخفيف، والباقي سايبه احمر زي ما هو. فهمتوها دي؟ المنظر ده لما اشوفه من بعيد بالباور ده، اقول لك ايه الحق ده فيه what seems to be sarcoidal granulomas. تطلع ساركويدوزس ولا مش ساركويدوزس نتكلم فيها، لكن هو ساركويدال جرانيولوم. طب الساركويدال جرانيولوما تلاقيها فين؟ تلاقيها في الساركويدوزس. خد التقيله بقى، ده انت ممكن تلاقيها في some types of foreign body reactions، ويسموها ساركويدال foreign body reactions. انت متخيل؟ تلاقيها في السكندري سيفيلس، تلاقيها في السيزري سيندروم، في الهربس زوستر سكارز، وفي الميتاستاتيك كرونز ديسيز. يبقى ده سؤال ممكن يجي لك في الامتحان، انا ممكن احطه. اقول لك ايه؟ describe histology of sarcoidal granuloma and mention 3 causes of it. ببساطه هتقوم شارح ان هي main bulk of epithelioid histiocytes، وان هي naked tubercle، عريانه، مفيش الغطا الازرق حواليها، او الزرقان خفيف جدا، يعني بيسموها thin mantle of lymphocytes. وما بتلاقيش central necrosis، there is no central necrosis. وبنونو هنا ليه؟ علشان افصلها عن اللي جاي، عن التوبركلويد جرانيلومز. طب موجوده فين؟ موجوده في الساركويدوزس، في السكندري سيفيلس، سيزري سيندروم،
وممكن فورين بودي رياكشنز وبنسميها ساركويدال رياكشنز. مظبوطه كده؟ بذمتكم ما ينفعش سؤال حلو وتجاوب عليه بسهوله؟ ليه ما قلناش بيزل سيل كارسينوما؟ يا لهوي يا لهوي. لا نرجع. طب بصي، انا هكبر لك الصوره. طب يمكن السلايد ده يجاوب على سؤالك. دي بقى صوره بالهاي باور شويه. بص كده، المنظر ده منظر ايه؟ شايف السهم؟ انا هنا محوط السهم ده. طب انا هجيب لك اكزامبل عفوا الهيستيوسايتس. ادي خليه، قلنا ان هي بتبقى مسحوبه كده، مظبوط، وبتبقى بيل ايزينوفيليك والنيوكليوس جواها. طيب شوف المنظر ده كده، الكوليكشن دي كلها هيستيوسايتس جنب بعضها. ليه مش بي سي سي؟ البي سي سي بتبقى بيزوفيليك سيلز واخده الباليسيد، يعني تلاقي السيلز واخده باليسيدنج، واقفه متراصه جنب بعضها، وطول وكولامنر وبيزوفيليك ان كلر وماسز ونازله في الديرمس. فهي تماما مختلفه عن الايه؟ عن البي سي سي. بص الازرق اللي انا بشاور عليه بالسهم ده، دي ليمفوسايتس موجوده بس مش كتيره، ومش لفه حوالين التيوبركل دي او الجرانيلوما دي، وحتى لو لفه خفيفه. ممكن تلاقي جوه الازرق ده ليمفوسايتس انسايد، بس خفيفه برضه. فده الشكل الايه اللي هو بتاع التيوبركل او الجرانيلوما. طبعا اللي موجود ده كولاجين باندلز، ده كولاجين باندلز موجود بين الخلايا، والكولاجين باندلز ده هوموجينوس وسليم وزي بعضه. يعني تلاقي الكولاجين هنا شبه هنا شبه هنا شويه، الدنيا حلوه يعني. مفيش الالترد كولاجين، ما تلاقيش حته كولاجينه كده ومزرقه قوي او حمراء قوي، او كرامبلد مكسره زي ما هنشوف كمان شويه. فده كولاجين موجود ما بين الايه او الستروما، بيسموها الستروما، موجوده ما بين الجرانيلومز. زي دي ستروما برضو ممكن تلاقيها موجوده ما بين يعني في التيشوز ما بين الكولكشنز. طيب ده منظر تاني يمكن برضو واضح. بص السهم بيحوط الجزء ده مثلا. الجزء ده اما تدقق النظر هتلاقي عباره عن هيستيوسايتس جوه in a mesh of stroma، وفي ليمفوسايتس زرقاء شويه جوه اهي بس مش كتير، وفي ليمفوسايتس بره بس مش كتير، مش دنس ليمفوسايتس. فده نسميه ساركويدال جرانيلوما. وطبعا الايه احنا قلنا ان الاستروما دي بتبقى موجوده وليها صبغه اللي هي الايه؟ الريتيكولين ستين. علشان كده في ناس بتقول لك ريتيكولين فايبرز، ايوه، وعشان كده الريتيكولين ستين ده بنصبغ بيها الشبكه دي، وبتبان الشبكه دي بدون خلايا لما نحب نقول ان ده ساركويدوس. تمام كده؟ الناس اللي بتشغل الكاميرات يقفلوا الكاميرات من فضلكم علشان الفيديو هيطلع على اليوتيوب. بص هنا كده، شايف دي ايه ده؟ ده هاي باور. ايه ده؟ دي هيستيوسايتس، ودي هيستيوسايتس اهي، ودي هيستيوسايتس سلندر، خليه مسحوبه. بذمتكم الشبه اللي احنا كنا عرضناها في الاول اهي، تمام، اهي كل دي هيستيوسايتس. اللي يشوف الخلايا دي لازم يقول عليها هيستيوسايتس. طب ايه دي الزرقاء قوي دي؟ دي ليمفوسايت، ماشي موجوده بس مش كتير. اللي موجود ده ستروما او مش اوف ريتيكولين اللي هو ده، ماشي. لكن ادي هيستيوسايت اهي، كل ده هيستيوسيتك انفلتريشن وموجود. وطبعا في اللي هو الاستروما موجوده، او اللي بتكون او بتبين شكل التيوبيكل. بذمتكم السلايد ده مش واضح قوي؟ حد فاهم حاجه؟ حد شايف حاجه؟ باين يا اخوانا ولا لا؟ بص لده، بص لده. بس طبعا في الاتش اند اي العمليه مش بتبقى تيبيكال قوي، لان احنا قلنا ده 3 دي على حسب القطع يا جماعه.
هو مش كل الهيستيوسايتس نايمه جنب بعضها، فانت لما تيجي تقطعها هتبان كلها بالشكل ده مثلا. لا، ممكن تلاقي كده مقشوطه بس، لكن انت بقى بالفكر العام انها واخده نفس درجه اللون. دي هيستيوسايت برضو بس مقطوعه قطعه تانيه. طيب نشوف الشكل ده، ايه رايكم؟ دي هيستيوسايت اهي، اهي السهم بيتحرك عليها، كل دي هيستيوسايتس اهو اهو. امال ايه دي؟ هي دي خليه؟ لا ده فورين بودي. هي دي خليه؟ لا ده فورين بودي. خلاص، يبقى وجود الفورين بوديز لما تشوفها يبدا يقول لك ده ديت فورين بودي رياكشن، وتبدا تفكر في الجاينت، في وجود الجاينت سيلز. عايز تشوفها بقى؟ طب حد يجيب لي جاينت سيل هنا. اللي انا واقف عليها دي، خلاص دي خليه كبيره جدا ومحتويه لفورين بودي جواها اهو، والنيوكلياي حواليها اهي. زي دي في اكتر من نيوكلياي، بس دي جاينت سيل صغننه كده بتحاول تتكون وتتبعجر يعني وتكون نفسها. تمام. طيب لما نيجي نشوف المنظر الجميل ده، دي جاينت سيل اهي، شايف حدودها، وجواها مالتيبل نيوكلياي تقريبا all the same، تقريبا كلها شبه بعضها، واخده نفس درجه الصبغه، وجواها شكل عجيب كده واخد شكل النجمه اللي احنا بنسميه الاسترويد بودز. والاسترويد بودز ده إن اختلفوا في تكوينه، في ناس تقول لك altered كولاجين محبوس جوه الخليه، وفي ناس يقولوا كلام تاني. فالشكل ده مميز جدا وبنشوفه في الساركويدوزس، لكن ممكن نشوفه في حاجات تانية كتير. هو مش باثوجنومونيك على فكرة، يعني ممكن تلاقيه في أمراض تانية كتير. أهو شايف المنظر ده؟ كل دي خلية على فكرة، يعني كل الكتلة دي خلية ومليانة نيوكلياي جنب بعضها، والستار شيب لايك ده بيبقى اللي هو الايه؟ الاسترويد. امال ده اسمه ايه؟ الشومان بودي. برضه تلاقيه في خلية كبيرة، شايف حدود الخلية عاملة ازاي؟ كل ده خليه، وتلاقي ان هي لامينيتد سفيريكال ستراكشر وديبلي بيزوفيليك، وهو برضه نون سبيسيفيك للساركودوزس رغم انه موجود كتير فيه يعني. نرجع تاني للصوره، قلنا ان انا بلاقي الليمفوسايتس بيبقى فيري ثين مانتل او فيري ثين ريم اوف ليمفوسايتس حوالين التيوبركل او الجرانيلوما، وبتبقى موستلي سي دي 8. ويعني لو لقيت ليمفوسايتس جوه التيوبركل او جوه الجرانيلوما تبقى موستلي سي دي 4. دي معلومه يعني ممكن مش مهم قوي. التيوبركلويد جرانيلومز. والسؤال الثاني، يبقى تاني سؤال النهارده، describe histological pattern of tuberculoid granulomas، واديني 3 examples عليه. بس ده سؤال. فهقول لك ان هي collection of histiocytes برضه، ونسميها ابيثيليويد علشان هي بتميمك الابيثيليا، وبرضه بنلاقي جاينت سيلز كتيره ومن ضمنها اللانج هانز جاينت سيلز، بس في ريم اوف lymphocytes around ومي بي associated مع البلازما سيلز with and without central necrosis، يعني زائد ناقص central necrosis. ممكن تلاقيه ممكن ما تلاقيهوش. يبقى هو مش ميجور كرايتيريون موضوع السنترال نيكروزس، بس لو شفته اكيد هيبقى في التوبركلويد جرانيلومز اكتر. من شويه شرحت لكم ازاي فكر ما انت لازم تشغل مخك ليه التوبركلويد جرانيلوما تاخد الشكل ده، علشان الصوره الجميله دي. بتيجي الباسيلاي ما بتموتش، بتيجي الماكروفاج تحاول تاكلها، تمام، وتحتويها. مين اللي بيموت؟ مش الباسيلاي، الماكروفاج. فالماكروفاج تموت او ما تموتش، تيجي ماكروفاج تانية تعززها، وبعدين في الاخر الليمفوسايتس تيجي تعمل زي زون من العزل، تقول لك بص البقرة دي احنا مش قادرين عليها، احنا هنعزلها ونعملها زي ما يجي كده الصعايدة يقول لك ايه، احنا هنبني حيطة وايه بين هنا وهنا نعمل حيطة. فهم عملوا حيط من الليمفوسايتس. فبالتالي ممكن بقى تلاقي السنترال نيكروزس موجود وممكن لا، على حسب الديجري اوف اميونيتي، على حسب الديجري اوف بريزنس اوف باسيلاي،
والكلام ده اهو. خلاص. بص الشكل الكرتونايزد، وبص يا مؤمن للشكل اللي انت شايفه ده، بذمتك مش في شبه؟ في شبه كبير. الباور دي مش عاليه قوي، ده ممكن تلاقيها 40 اكس يعني. بتلاقي الليمفوسايتس كتل من الخلايا الزرقاء محيطه بالتجمع الخلوي اللي في النص ده. مش بس كده، ده الحته اللي في النص دي تقريبا ستراكشرلس. ستراكشرلس يعني ايه؟ مفيش فيها ستراكشر خلايا قوي. يعني هل ده كازيشن؟ والله ممكن. هل الجزء ده كازيشن؟ والله ممكن برضه. تمام. ف المنظر ده مقارب جدا للكرتونايزد ستراكشر اللي احنا شفناه. يبقى دي تيوبركلويد جرانيولوما. طب موجوده فين؟ في التي بي شغال، في التيوبركليدز، في الليبروسي، خصوصا التيوبركلويد ليبروسي، لان الليبروماتس بتبقى مور ديفيوز جرانيولومز. في الليشمانايزس تلاقيها، في الليت سيفيلس. خد بقى روزيشيا، لوباس ملياريس ديسيمينيتس فاشاي، والبيري اورال ديرماتايتس. الناس عماله تشخبط. طيب كده انا وقفت الشخبطه. يبقى الروزيشيا ممكن تعمل تيوبركلويد جرانيولوما لما تبقى كلينيكالي شكلها ايه؟ ها حد يقول. يعني بابلو باستولر تعمل تيوبركلويد جرانيولوما في الباثولوجي، ولا الاريثيماتوتولنجكتاتيك، ولا الفايماتيك يعمل التيوبركلويد جرانيولومز؟ لا، ولا واحده من اللي قلتهم. الجرانيولوماتس، ما انت عندك جرانيولوماتس روزيشيا بتبقى جرانيولوماتس انفلتريشن كلينيكالي كده، او انفلتريتد بليكس، ده كلينيكالي بليكس كتل، وبليكس ديسيمينيتد عن بعضها، مش جنب بعضها، وتبقى جرانيولوماتس روزيشيا. تلاقيها في الفيس، ممكن تلاقيها في السكالب، يبقى جرانيولوماتس روزيشيا. فالباثولوجي بتاعها يبقى تيوبركلويد جرانيولوما اكتر. طيب ايه اللي على اليمين ده وايه اللي على الشمال ده؟ لو انتوا فهمتوا حاجه هتبتدوا انتوا تقولوا بنفسكم. اللي على اليمين ده زي اللي عرضناه من شويه، collections of epithelioid cells، والازرق خفيف ومش تقيل قوي، يبقى دي ساركويدال جرانيولومز. واللي على الشمال دي شبه الساركويدال جرانيولوما برضو، خلي بالك، بس الليمفوسايتس كتيره، والجرانيولوما داخله في بعضها، مش واسعه عن بعضها ومفصوله قوي، يبقى دي تيوبركلويد جرانيولوما. مفيش فومنس هنا يا جماعه. مين اللي قال فومي ده؟ مفيش فومنس، ما تتلخبطش بالاشكال دي، ركز في دي. خلاص. ديت ماسز اوف ابيثيليويد سيلز، بس الليمفوسايتس حواليها كتير قوي. خلاص. طيب هل ممكن انا وانت نختلف تحت الميكروسكوب عليهم شويه؟ ممكن يعني في حالات تبقى اوفرلاب ممكن، بس تبقى عايزه اكسبرت يقول لك لا دي ساركويدال قوي، لا دي تيوبركلويد شويه. تمام كده. حد يشوف ده كده ويقول لي، شايف الكوليكشن اوف انفلاماتوري سيلز اللي انا بشاور عليها بالسهم دي؟ كل دي كوليكشن كبيره جدا، وتبص جواها تلاقيها كتل كبير، كتل اهي. بص دي ودي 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 باينه جدا، وكل كتله من دي حواليها ليمفوسايتس ازرق اهو اهو اهو. يعني تحس ان في تو زونز، زون زرقاء من بره وزون بيل ايزينوفيليك من جوه. معايا؟ فده كده المنظر تيوبركلويد جرانيلومز. وخلي بالك المنظر ده ايه وده ايه وده ايه؟ دي هير فوليكلز. فمعناه العينه دي متاخده من الفيس. لما الاقي هير فوليكلز كتيره جنب بعض وصغيره مش كبيره، فيلاس هير يعني، يبقى ده متاخد من الفيس. والاقي تيوبركلويد جرانيلوما واسال على الكلينيكال. بلاش كلينيكال ايه، بص ايه ده؟ ايه الفراغ ده؟ ده مش فراغ، ده بلاد فيزل، وده بلاد فيزل، وده بلاد فيزل. يعني في واضح ان البلاد فيزلز دايليتد وكتيره، صح؟ اللي هو كلينيكالي يبقى ايه؟ اريثيما او تلانجكتيزيا. مظبوط.
صح كده؟ والاقي حاجه ضخمه كده، كتله كبيره، يبقى جرانيلوماتس روزيشيا. ممكن لوباس مالياريس ديسيمينيتاس فاشاي. ممكن. مفيش كلير كات بالباثولوجي بينهم قوي، خلي بالك، بس بنعمل كلينيكو باثولوجيكال كورليشن. انت متخيل؟ شوف بقى الباثولوجي وجماله، وان انت تشوف حاجه زي البلاد فيزلز الكتيره دي وموجوده في السوبرفيشال ديرمس هنا، ينعكس اكلينيكيا على ايه؟ على اريثيما وتيلانجكتيزي. يا جماعه مفهوم؟ حاول تكورليت ده مع ده. طيب، يبقى احنا كده خلصنا الباترن الثاني. نيجي على النيكروبيوتيك جرانيلومز، رحله الموت والحياه. دايما الطب مشهور بالميزنومرز وبالاسماء الخاطئه. تمام، اسماء خاطئه كتير. النهارده كنت في المستشفى المرحوم السيد جلال، وبدي محاضره لطلبه البكالوريوس بتوع الازهر، شباب الازهر بتوع سنه 5. وجايين بقى ايه، داخلين 5 جديد يعني ايه، لسه داخل بيتعرف على الاقسام الاكلينيكيه. فاول راوند ياخدوه كان الجلديه. فقعدت ادردش معاهم في الكولاجين ديس اوردر. قبل ما ادردش معاهم يقول لك ايه، قعدت اسالهم هو انتوا الجلديه دي ايه رايكم في الجلديه؟ فكان معظم الكونسبت عندهم ان الجلديه ده تخصص يعني توتي فروتي كده وجميل وظريف يا دكتور، ويعني ما فيهوش طوارئ وبتاع. قلت لهم طيب احنا هنشرح موضوع النهارده، وفي نهايه وهعرض حالات وهناقشكم فيها، وهنعمل زي تمثيليه وزي محاكاه، وهجيب حد منكم واعمله مريض وانا اساله واقول لك الرد يبقى ايه، ونعمل له انفستيجيشنز ايه، ونعالجه ازاي، ونتكلم في المعضلات دي، وبعدين في الاخر تقولوا لي تخصص الجلديه ده توتي فروتي ولا تخصص طب بجد يعني. فكان النهارده عليهم اللي هو الاوتو اميون كونكتيف تيشو ديس اوردرز، اللوبس والدرماتومايوسايتس والكلام ده. وبدات اعرض الحالات، وتجي لك المريضه 20 سنه عندها ملل راش، لازم تبص على بقها علشان ايه، في اورال ألسر، لما بتطلع للشمس، في فوتوسنسيتيفيتي، شعرها بيقع ولا لا، المسلز اخبارها ايه، في فاسكوليتيك راش في رجليها ولا لا، في ارتكاريا ولا لا، بري انجوال تيلانجكتيزيا اما تسلم عليها، في رينو ولا ما فيش. كلام كتير. فالناس حسوا قالوا يا لهوي، ده الجلديه دي طب بجد، ده يا دكتور مش توتي فروتي خالص. طب خلي بالك، ده احنا هنعالجها بالانتي مالاريالز. طب ايه انواع الانتي مالاريالز؟ طب امتى تديها؟ طب امتى تفقد كفاءتها والمريض ما يستفادش عليه؟ وهكذا. فبالتالي الجلديه ده كان النهارده. والمزدمر الكبير اللوبس بقى هو سبب القصه دي. كنا بنشرح لوبس، فقلت لهم لوبس يعني ديب، وقالوا لي طب هو ليه سميناه لوبس؟ فقلنا ان هم يعني كانوا بيعتقدوا زمان ان مريض اللوبس ده عضه ديب يعني. فتوصيف الجرانيلوما اللي هنشرحها دلوقتي دي النيكروبيوتيك جرانيلومز، لما شافوها قال لك نيكروبيوتيك يعني في نيكروزس واضح قوي في النص اهو، وفي بايوزس او في تخليق حيوي حواليها، مرصوص حواليها بس، فالاسم توصيفي. تمام. فالاسم ده مش صحيح، لان السنتر ما فيهوش نيكروزس زي الكازيشن بتاع التيوبركلويد جرانيولومز، بيبقى دايما في altered كولاجين، ومن هنا جه الاسم اللي هو اسمه كولاجينوليتيك. ده الاسم ده افضل. وبعدين يقول لك ايه باليسيتد جرانيولومز، علشان ان الكرونيك انفلاميشن بياخد شكل الباليسيد حوالين السنتر. الكولاجين هنا اتغير شكله، تغير مواصفاته، بدأ يتحط عليه ميوسين، بدأ يتحط عليه كالسيوم، بدأ يتحط عليه ديبوزيشنز elsewhere، فاتغير في النص، وجات الانفلاماتوري سيلز حواليه تحوطه. طيب قبل ما ندخل في النيكروبيوتيك جرانيلومز، فكر الدورية، فكر التيوبركل، فكر الكلكيعة في هذا الهيستولوجيك ديفرنشيشن شيله من دماغك شويه. في الساركويدال جرانيلوما والتيوبركلويد جرانيلوما كنا بنقول ان هي تيوبركلز او حاجات مدوره كده، ونختلف بقى عليها ولا نتفق في الليمفوسايتس ولا ما فيش، في سنترال كازيشن ولا ما فيش وكده. هنا مش لازم الجرانيلوما تبقى مدوره خالص، ممكن تلاقيها
يعني ستك لايك كده، عصا يعني حيت ماشيه كده. خلاص، انت بس فكر فيها كده. ممكن تلاقي الموضوع انفلتريتيف، يعني تلاقي اولترد كولاجين ماشي كده وحواليه الخلايا مرصوصه بالباليسيد بالشكل ده، علشان بس تفهم فيه. عشان كده لما جيت اعمله كرتونايزد انا وارسمه، قمت راسمه لك زي العصايه ستاك كده، وحواليه الايه الكرونيك انفلاماتوري سيلز. بلاش فكره الدايره. لما نيجي نبص بالباور الظريفه دي، انت شايف ايه هنا؟ ايه اللي في النص؟ كولاجين مش واخد صبغه. يعني الكولاجين هنا، بص في الجزء اللي تحتاني ده، كل كولاجين فايبرز ماشيه في امان الله، وتقريبا صبغتها ذا سيم ماشي. شايف الجزء ده؟ ما يضرش. لكن هنا واضح ان بقى في فراغات ما بين تكوين الكولاجين، ودرجه اللون ما بقتش حمراء قوي، بقت مزرقه شويه، وبقى عندي تجمع نقط زرقاء كتيره حوالين الجزء اللي في النص ده. اشاور بالسهم، حاضر اهو. الجزء ده اللي في النص ده في فراغ، في فراغات اهي. خلاص، يعني الكولاجين كرامبلد كده، مكسر، واخد درجة لون غريبة مش زي درجة اللون ده. ما هو ده كولاجين برضه، ده نورمال موجود في الدرمس اهو. شوف درجة اللون ده وشوف ده، في فرق. وكل الازرق والكتل دي خلايا التهابية محيطة بالسنتر ده. فعشان كده سموه نيكرو بايوتيك. اول ما شافوها زمان قال لك ده نيكروزس في النص، وده بايوزس. طيب، لكن احنا بنسميها كولاجينوليتيك او باليسيتد جرانيلوم. البيبر دي انا شرحتها المره اللي فاتت والناس تاهت، فانساها انت كمان. بس مختصرها، والبيبر دي من كتر ما انتشرت يعني قال لك انت السنتر ده تدور عليه هو لونه احمر ولا لونه ازرق، وبيبدا يقسم الامراض على حسب السنتر. يعني لو اللون ازرق هيبقى دي جرانيلوما انيولار. خلاص. ولو اللون احمر مثلا، يعني لو اللون احمر، لا ده نيكروبيوزيس لايبوديكا اكتر، ده روماتويد نوديول اكتر. هي تقسيمه وصفيه، ممكن تقرا البيبر دي على مهلك. انا جبت لك هنا الشكلين عشان تفهم اكتر. بص يا سيدي، ده السنتر بتاع الجرانيلوما. السنتر ده فيه altered كولاجين. طب انا عرفت منين؟ الكولاجين هنا واخد لون مش لونه، واخد لون محمر شويه، وبدأ يبقى فيه فراغات. بص في فراغات شوية هنا في النص. والكولاجين ده مش ده الطبيعي، مش ان انا الاقي structureless mass او شيت بالمنظر ده. الكولاجين الطبيعي زي ده كده يا جماعة، بص في الصورة دي كده، يبقى فايبرز او فايبريلز. تمام. ولو الكولاجين ده سطحي، يبقى الفايبرز بتاعته بسيطة وخفيفة زي هنا. ده النورمال. وكل ما تنزل تحت، كل ما الكولاجين يبقى مور ثيك وماشي ان فايبرز، والمفروض ان هو رن ان باراليل مع الابيديرمس. يعني المفروض الاقي الكولاجين اللي في السنتر ده ماشي كده مع السيرفيس بتاع الابيديرمس. انتوا فاهمين الكلام ده؟ فالمنظر ده مش كده خالص، ده مش كده خالص يعني. ده هو مش ماشي زي ما انت بتقول مع الابيديرمس، وماشي كده تحس انه شويه عجينه في النص. صح معايا كده؟ يبقى ده السنتر. وبص حواليها كل الكتل دي كولاجين برضو، بس مليانه studded with ايه؟ with lymphocytes mainly، خلايا زرقاء. والخلايا الزرقاء بدأت تعمل نوع من انواع الباليسيد، قال يعني الاورينتيشن بتاعها جنب بعضها بالشكل ده. يمكن اللي عينه مدربه يشوف بالباور دي. محتاجين نكبر اكتر. تمام. اهو كل دي خلايا زرقاء، كل دي ليمفوسايتس حوالين الالترد سنتر. السنتر ده لونه ايه؟ لونه محمر. السنتر ده لونه ايه؟ لونه مزرق. طب ليه لونه مزرق؟ قال لك اصل هنا في ميوسين ديبوزيشن، وماشي بينفلتريت الميوسين ده ما بين الكولاجين، ومكسر الكولاجين من بعضه عن بعضه، فلونه مزرق شويه. سهم اظهر يا سهم اهو، ده السنتر. والبريفري ده كله altered كولاجين برضو، بس في خلايا ليمفوسايتس موجوده محاوطه هذا السنتر اهو. شايفين السهم اهو. فده مثالين للنيكروبيوتيك
جرانيلومز. مش شرط الجرانيلوما انيولار لازم تلاقيها فيها الزرقان وفيها الميوسين واضح، لان الميوسين ممكن ما يتصبغش او ما يبانش معاك بالاتش اند اي ويبقى محتاج سبيشال ستين، وممكن يبقى باين بالمنظر ده. شيل من دماغك حته الدوريه دي بتاعه الجرانيلومز، مش شرط. بص هنا الكولاجين عامل ازاي، هنا بقى ثيك فايبرز وفي فراغات ما بينها وما بين الاذر فايبرز. شايفين الفراغات؟ الكولاجين هنا واضح ان بدأ يتكسر ويفقد شكله الطبيعي ويفقد الكورس بتاعه اللي هو رن ان باراليل مع الابيديرمس في السنتر هنا. يبقى ده altered collagen او كولاجينو ليتك، بدأ يتكسر وممكن يحصل عليه ديبوزيشن من حاجات تانية. الجزء ده وده الانفلاماتوري سيلز موجودة حواليه اهو الازرق ده. هو الموضوع صعب، انا بحاول ابسطه على قد ما اقدر. هي من ارخم انواع الجرانيلومز اللي ممكن يعني مبتدئ يقراها او يشوف، اللي هو النيكروبيوتيك. بس حاول تفهمها معايا، لو ما فهمتهاش معايا تفهمها منين تاني. نرجع تاني، بص ارجع بس معايا كده. احنا قلنا انه بيبقى فيه altered كولاجين في السنتر وبيبقى حواليه ليمفوسايتس، ومش لازم تاخد شكل الدوريه قوي. خلاص. طيب بعدين قلنا ان ممكن السنتر ده يبقى ريد، ممكن يبقى بلو، على حسب الديبوزيشن ايه وعلى حسب الصبغه ايه. سيبك من التقسيمه دي، انسى الكلام ده. انا جبت لك الشكلين علشان للتقريب، ان هنا السنتر بلوش، هنا السنتر ريدش. انسى ده برضو. هنا في altered كولاجين واضح قوي يا جماعه اهو بالباور دي في الاتش اند اي. بص اديني كبرت لك اكتر. بذمتك انت من امتى تشوف الكولاجين فايبر مقطع ومهربت كده ويبقى حتت صغننه؟ خلي بالك دي كولاجين، دي مش خلايا. اوعى تفتكر ان دي خلايا، لا ده كولاجين. خلايا ايه؟ مفيش خلايا خالص. انت ممكن تلاقي خلايا زي دي الزرقاء دي، او دي ليمفوسايت، او دي مثلا. لكن كل الكتل دي كولاجين والترد، وبقى في كمان فراغات موجوده في النص. تمام. وتيجي هنا بص كل دي ليمفوسايتس، كل دي ليمفوسايتس، ودي هيستيوسايتس الكبيره دي. يبقى هيستيوسيتك وليمفوسيتك انفلتريشن موجودين حوالين من هنا ومن هنا، من على اليمين ومن على الشمال. يبقى بيسموها الباليسيدد جرانيلوما. بص الخليه دي الهيستيوسايت دي واقفه اهي، والهيستيوسايت واقفه دي. تحس ان دي جنب دي، الاورينتيشن بتاع توزيعة الخلايا بالشكل ده بس. فده يسموه اللي هو الكولاجينوليتيك جرانيلومز. شايف الجدول الكبير ده ولا كأني قلت حاجه؟ ارجع للتكست بقى واقراه. هيقول لك الموضوع نسبي شويه. في كل مرض السنتر ممكن تلاقي فيه ايه، هو كولاجين بس ولا ممكن عليه حاجه تانية، والميوسين موجود بشكل عالي ولا بشكل قليل، والاسترويد بوديز، ووجود الجاينت سيلز، وموجود الباليسيد للهيستيوس. كل ده بتحط المعايير دي مع بعض تقول لك اه ده جرانيلوما انيولار اكتر. لا الكلام ده يمشي اكتر مع الايه، مع السبكيوتينس جرانيلوما انيولار، فرق عن الكلاسيك شويه. تمشي اكتر مع النيكروبيوزس لايبوديكا. لكن الشكل العام احنا شرحناه، والفروقات البسيطه دي شويه شويه اما تقرا مع التكست شويه تبدا تهضمها. كل ما تشوف اكتر هتبدا تهضم اكتر. فانا مش عايز اغوص فيه علشان الناس بس ما تقعش. الفورين بودي جرانيلومز اسهل ما يمكن، بس خلي بالك انت دايما مايندد ان الفورين بودي ده لازم تبقى حاجه خارجيه. لازم واحد حقنه فيلر وتشوف الجرانيلوما اتكونت. مش شرط. الفورين بودي ممكن يبقى اكسوجينس في حالات كتير، وممكن يبقى اندوجينس. يعني لو شفت من الهير طلع بره الهير فوليكل، طلع بره النورم بتاعه ودخل جوه الديرمس، ده كده فورين بودي. هتيجي الهيستيوسايتس تحاول تكسر في الشافت بتاعت الهير دي وتعمل فراجمنتيشن، ويبقى الهير شافت هنا هو الفورين بودي. خلاص. ممكن حاجات اندوجينس غير الهير، ممكن شويه كريستلز، ممكن شويه كالسيوم ديبوزيشن. كل ده يعني في الشريحه دي انت لو شفت حاجه زي دي ده فورين بودي خلاص موجود.
وتبدأ تلاقي حواليه انفلتريت ميكس كده ما بين الهيستيوسايتس وما بين الليمفوسايتس. خلاص. وممكن تلاقي كمان جاينت سيلز، يعني ممكن نلاقي خلية زي دي كده. بص شايف دي؟ شايف الجزء ده كده؟ دي جاينت سيل، وجواها ممكن اجزاء من الفورين بودي اللي هي دي، اللي هي ستراكشرلس ماس موجوده جوه، وتبقى شبه الايه، شبه الماس الكبيره دي وجوه الخلايا بس. فالفورين بودي جرانيلومز تبقى فاهم بس، او التيك هوم مسج منها، انه مش شرط بس تبقى حاجه اكسوجينوس، ممكن تبقى حاجه اندوجينوس. الميسي جرانيلومز اتكلمنا عليها في البدايه، وقلنا ان بس الهيستيوسايتس بتبقى لوز، مش مترصه جنب بعضها، راندوملي ديستريبيوتد في الجرانيلومز. وممكن تلاقي هايلاين سابستانسز موجوده ما بين الخلايا، ما بين الهيستيوسايتس دي، موجوده وموصوفه في الليشمانيا. بص فين الميسي جرانيلوم اهو، ده الكارتونايزد شيب، وده الاتش اند اي. الهيستيوسايتس اهي، عشان بس الناس ايه اللي انا بشاور عليها بالسهم، اهي اهي اهي، في تباعد بينها، يعني ادي 1 2 3، وما بينهما هايلاين لايك ستراكشر، او هايلاين ماتيريال، او سترومال، او حاجه زي كده. خلاص. فما فيش الترابطيه ما بين الهيستيوسايتس زي الساركويدوزس مثلا. وتلاقي ريم اوف ليمفوسايتس برضو موجوده هنا حواليها، ايه اللي هي الخليه النقط الزرقاء دي. المنظر ده اسمه الميسي جرانيلوما، ودي موجوده في الليشمانيا. الميشرز جرانيلوما قلنا يبقى فيه فراغ في السنتر، ويقعدوا يختلفوا بقى الفراغ ده اتكون نتيجه ايه، وهل هو ارتيفاكت ولا ديجينيريشن ولا حاجه حصل لها ديسوليوشن. وموجوده الهيستيوسايتس زي دي كده، وزي دي، وزي دي. على فكرة في فروقات في الصبغات بين شريحة وشريحة، فممكن تلاقي اختلاف شوية في درجة الألوان، وده احنا بنشوفه كتير وبنعاني منه. نلاقي الشريحة مزرقة شوية، الصبغة مش تمام قوي، لكن المهم ان في فراغ وفي هيستيوسايتس حواليها موجودة ميكسد مع الليمفوسايتس زي ما انت شايف، زي الشكل ده. ده موجود في الإريثيما نودوزم. أنا ضفت النهاردة على المحاضرة السابيرتيف جرانيلومز، ودي ما شرحناهاش المرة اللي فاتت. وقلنا كلمة سابيوريشن يعني إيه؟ يعني هيستيوسايتس بس موجود جواها أو حواليها أو وسطها ماسيف نمبر أوف نيوتريفيل، نيوتريفيليك انفلتريت. بص المنظر ده أهو، ركز معايا وبص للكرتون بتاعه أهو. الماسز الكبيرة دي كلها هيستيوسايتس، واللي في النص ده كلها إيه؟ نيوتريفيلز. بص هنا، كل الخلايا الصغننه اللي انت مش شايفها اللي هي دي، كل دي نيوتروفيلز. امال الخلايا الكبيره دي زي ده اللي على السهم، وزي ده وزي ده وزي ده، كلها خلايا سلندر وكبيره ونشوفها كده، كل دي هيستيوسايتس. يبقى واضح ان انا عندي كولكشن اوف هيستيوسايتس ان بيل ايزينوفيليك كالوريشن، وفي ماسز اوف نيوتروفيل في السنتر. لما تشوف المنظر ده نسميها سابيرتيف جرانيلوما. طب ايه اسباب السابيرتيف جرانيلومز؟ عد بقى. الديب فانجل انفكشنز زي الكرومومايكوزس والهيستوبلازموزس، وممكن المايسيتوما، ممكن بكتيريا زي الجرانيلوما انجوينال وزي الليمفوجرانيلوما فينيريوم، وممكن الليشمانايسيس تشوف فيها السابيورتيف جرانيلومز. بس كده. احنا خلصنا النهارده. طولت عليكم النهارده شويه، اتكلمنا في ساعه وثلث تقريبا عن الديفرنت هيستولوجيكال باترنز اوف جرانيلومز، وقلنا ان الجرانيلومز انواع، وحاولنا نشرح انواعها واشكالها وتمرس عينك عليها. طبعا بالنسبه للمبتدئ شويه يلاقي الموضوع صعب. حاول تسمع الفيديو ده، انا هابلود على اليوتيوب anyway يعني. اسمعه مره واثنين وثلاثه، ولما تسمع نوع من الجرانيلوما روح ذاكر التكست بتاعه، وروح ذاكر المرض بتاعه، وتحاول تكورليت، وتحاول تعرف الدنيا ماشيه ازاي. الجرانيلوما مهم جدا جدا جدا، وشباتر الجرانيلوما في الدرماتولوجي كتير.
يعني انت ممكن تلاقي حاجه اسمها جرانيلوماتس فاسكولايتس، ده جزء من الفاسكولايتس. ممكن تلاقي الجرانيلوماتس ديس اوردرز اللي احنا بندرسها، التي بي والساركويدوزس، وبعدين يبدا يقول لك الكولاجينوليتيك جرانيلومز او الباليسيدد جرانيلومز، بعدين السابيروتيف جرانيلومز، بقت شباتر. فبتروح تقرا وبتتوه، فيبقى عندك الاورينتيشن بس ان شكل الجرانيلوما في التيشوز يبقى ازاي، وتبدا تقرا في التكست على قد ما تقدر. سامحوني على التقصير، حاولت اشرح اكتر شويه بتمعن المره دي. معانا السهم ما كانش شغال المره اللي فاتت، فحسيت الناس ايه، مش شايفه حاجه. ان شاء الله نكون معاكم كل يوم اتنين زي ما احنا متعودين، بقالنا سنتين اهو، الساعه 10:30 او 11 زي ما ييسر ربي. ان شاء الله الجمعه الجاي، عفوا الاثنين الجاي، ممكن نعمله كلينيكال بقى، كلينيكال كيسز، عشان الناس تصحى كده معانا وتصحصح. من غير ما تقول يا رانيا والله نرجع للكلينيكال، انا هجهز لكم شويه حالات كلينيكال ان شاء الله المره الجايه. هحاول احط لكم الباثولوجي بتاعها بالمره، يعني وان كان ده هيعمل عليا لود ان انا ارجع اطلع الشرايح من الجاليري بتاعي وادخل في الميكروسكوب واصور. هحاول اعمل ده، ربنا يكرم ولو حتى حالتين. تابعونا على لينك التليجرام. اعذروني على التقصير معلش في التليجرام شويتين، لانه والله ما بلحق افتح الموبايل، عذرا يعني. هحاول ارفع المحاضرة دي ان شاء الله على اليوتيوب. شكرا جزيلا. ذاكروا، اقروا، كل يوم اتعلموا حاجة جديدة. ربنا يوفقكم ويوفقنا معاكم. كل اسبوع وانتم طيبين، كل يوم اتنين وانتم طيبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونشوفكم على خير الاثنين الجاي.